السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. المهم البنات كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتبعوا معايا هذا الفيديو ديال اليوم. كيف ما كتلاحظوا معايا البنات غادي نشارك معكم هاد الشيء، لي باكي هادو اللي توصلت بهم عبر الانترنت في واحد الموقع اللي سميتو الاسم ديالو جوم، حيت هذه ماشي اول مره كنتوصل بهاد المشتريات هادو. المهم حبيت البنات نشاركهم معكم، غادي نحلهم معكم تشوفوا معايا شنو اللي موجود في الداخل، حيت انا اصلا ما عارفاش شنو اللي متواجد في الداخل، حيت عملت بزاف ديال لي كوموند. وصدقوني البنات هذا الفيديو هذا راه كان عندي شحال هادي عملت ليه المونتاج، وكل مره كنقول نصيفطو وما كيتبقاش عندي الوقت، حيت نتوما عارفين بلي الواحد ملي كيكون عنده الوليدات كيكون ديما مشغول، ديما دير المدرسه جيب المدرسه، راكم عارفين. وهذه راها ساعه ديال اليد، فخديتها في هذا اللون هذا في الابيض. الصراحه عجبتني زوينه البنات. كما كتشوفوا معايا الشكل ديالها زوين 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 بزاف. غادي نقيسها على يديا باش تشوفوا معايا كيف كيجي الشكل ديالها. شفت معايا البنات كتجي زوينه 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 كتحمق. وبلا ما تخلعوا البنات، حيت هذا الفيديو هذا راني صورته شحال هادي، دابا تقريبا شي شهرين، كان باقي عندي في الكاميرا صافي. دابا حيت دابا وقفوا هادوك المشتريات اللي كنشريوهم عبر الانترنت، وقفوهم ما بقاوش كيستيفطوهم، حيت راكم عارفين بهذاك الفيروس اللي كاين في الصين في الشينوا عليها، ما بقاوش كيصيفطوا هذوك لي كوموند اللي دايروهم الناس على الانترنت. حيت انا اصلا كنت درت عملت لهم صيفط لهم واحد الميساج ديال لي كوموند، وردوا عليا ردوا لي حتى الفلوس، قالوا لي ما بقاش صافي. هذيك الشركه وقفت داكشي اللي كتصيفط للدول الخارجيه، قالوا حتى غادي يوقف داك المرض. الله يستر الله ينجينا وينجيك ونجيكم ونجي اجمع المسلمين ان شاء الله. هنايا غادي نحل معكم هذا الباكي هذا، راه صغيور وخفيف ما عرفت شنو فيه. شوف شوف هادشي اللي كاين عاوتاني. هادو لي ديكوراسيون ديال الحيط على شكل قلوب. انا اختاريتهم كانوا فيهم جوج ديال اللوانات، كان فيهم اللون، كان فيهم واحد اللون، كان فيهم البني وفيهم هذا اللون الذهبي، وكانوا حتى في الابيض. انا اختاريت هذا اللون هذا الذهبي حيت عندي بيت نعاس فيه اللون الابيض، وقلت غادي يجي معاهم هذا الكولور هذا الذهبي. كنلصقوهم في الحيط بهذا الشكل هذا على شكل ديكوراسيون. كيف ما كتشوفوا معايا البنات هنايا عندي 10 ديال القلوب.
وفيهم واحد فيهم بحال اللي كيجيو بغيون هاد القلوب هادو. هاد الكولور هذا عند هاد الكولور هذا اللي عندهم راه بغيون. المهم صافي غير هادشي اللي كاين في هاد الباكي. ندوزو للباكي الثاني. نشوفوا المفاجأة اللي كاينه من الداخل عاوتاني. ما عرفتش شنو هادشي، راه خفيف ولكن ما نعرف شنو هادشي، حيت قلت لكم راني كان عندي بزاف ديال لي كوموند. وي سي ان شابو سي بور مون ماري ديال الراجل ديالي. بلاتي نحلو. راهم جايين من الشينوا كيف ما كتشوفوا معايا. شفتوا معايا البنات راه كتجي زوينه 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 زوينه. شفتوا فيها هاد الصوفه هذا في من الداخل. شفتوها من الداخل كي دايره، فيها واحد الريشه بحال الريشه ديال الارنب، زوينه تبارك الله. ملي يديرها الواحد ما يحس بالبرد، ما يحسش بالبرد نهائيا. شفتوا وحتى فيها واحد الحاجه زوينه كتجبد. ندوزو الباكي لهذا الباكي هذا عاوتاني نشوفوا شنو فيه. ساعة ثانية. هذه كان انا اللي عملت ليها الكوموند للراجل ديالي على شكل هدية، وصافي هدية بسيطة. شفتوا معايا الشكل ديالها جات زوينة، وكاينين فيهم بزاف ديال الكولورات. انا اختاريت الكحل. نقيسها معاكم. بغيتوني ندير الساعة ديال الرجال. لا لا واقيلا نحطها احسن. المهم خليكم معايا حتى الاخير، وما تنسوش ليا لايك بعد مشاهدة الفيديو. ودابا غادي ندوزو مباشرة باش ندير معكم واحد الوصفة لتقوية المناعة. المهم البنات قلنا هذا المشروب هذا كاين فعال لتقوية المناعة وضد السعال والكحة وضد التهاب الحنجرة. المهم تابعوا معايا الفيديو للاخير باش ما تغلطوش في تحضير هذه الوصفة هذه. فندوزوا المقادير على بركة الله وطريقة التحضير. فالمقادير ديال هذه الوصفة هما هادو. عندنا 2 عويدات ديال القرفة، وعندنا بصلة كاملة متوسطة الحجم. فمن الأحسن البنات البصل إلا كان عندكم في اللون الأحمر غادي يكون حسن، عنده نتيجة حسن من البصل الأبيض. وعندنا هذا الحامض، عندنا حامضة كاملة، وعندنا 3 ديال الفصوص ديال الثومة عفوا. وعندنا هنايا على نار عندنا الماء في كاسرول تقريبا يترو ديال الماء. غادي ناخدو
هاد القرفه هذه صافي كنهرسوها من بين الاصابع ديال يدينا، كنهرسوا القرفه ديالنا وكنحطوها في الماء. صافي وكنضيفوا عليه الفصوص ديال الثوم، كنقطعوهم على 4 وكنضيفوهم لهاد الماء هذا. ومن بعد كنضيفوا البصله وكنعصروا عليه هذيك الحامضه كامله، كنعصروها في واحد المعصره وكنضيفوا الماء ديالها هنايا في هذا الكاسرول، وكنخليو هذاك الماء وحنايا كنحركو بواحد الملعقه، كنحركو حتى كيوصل لينا الماء ديالنا على تقريبا غادي يغلي لينا الماء. ومن بعد كنطفيو النار وكنخليو الماء ديالنا في الثلاجه لمده ليله كامله حتى كيترقد لينا مزيان داك القرفه مع البصله ومع الثومه والحامض، كيترقد مزيان في داك الماء، كيبات ليله كامله في الثلاجه. ما خصناش نخليوه برا من الثلاجه، خص ضروري ما نحطوه في الثلاجه حيت كيخسر الماء ديال البصل كيخسر. فهذه هي النتيجه اللي حصلت عليها من بعد تحضير هذه الوصفه هذه، من بعد ما بقى ليا ليله كامله في الثلاجه. فهنايا ترقد مزيان داك القرفه مع البصل والحامض والثومه. فصدقوني البنات، هاد الوصفه هذه انا جربتها في بنتي، كانت فيها واحد الكحه زعما ما بغاتش تمشي ليها. جربت معها الدواء ديال الطبيب ديال الفارماسي ما بغاتش تمشي ليها، حتى جربت ليها هاد الوصفه هذه وصدقت معها والحمد لله والشكر لله. وكنصحكم في هاد البرد هذا فما عليكم غير تجربوا هاد الوصفه. فقلنا هاد المشروب هذا عنده منافع كتيره كتيره بزاف. قلنا ضد الم الحنجره وضد الكحه وضد السعال. فقلنا هاد المشروب هذا عنده منافع كتيره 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 بزاف ومنافع كتيره على الجسد ديالنا. كنتمنى البنات تجربوه كيف ما جربته انا وصدق معايا. كنتمنى هاد الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسوش تخليو لي لايك في الاخر ديال الفيديو. وبسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو